السلام لبنات، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم وصفة الصابلي. عندنا 3 حبات بيض، كاس نشا، كاس سكر جلاسي، مغرفة صغيرة خميرة كيميائية، وعندنا الفارينة و250 غرام زبدة. وما تنسيوش البنات ابونيونا في لاشين وديروا جيم. نبداو الوصفة. عندنا 250 غرام زبدة، نحطوا لها 3 حبات بيض، نزيدو كاس نشا، كاس سكر جلاسي، ونخلطو بالباتور. نحط كاس فارينة، نزيدو الكاس الثاني ونحطو معاه خميرة كيميائية مغرفة صغيرة، نزيدو الكاس الثالث تاع الفارينة، ونطمو العجينة تاعنا.
تاع معجون مشماش ملون غذائي احمر، ودرت له فوق من فوق كاوكاو مرحي.